السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة الصحة والمطبخ. النهاردة معانا فيديو جديد عن الكحة عند الحامل في الشهر السادس، الأسباب، الأعراض، والعلاج الآمن بإذن الله. يعتبر الحمل مرحلة حساسة ومليئة بالتغيرات الجسدية والهرمونية، والتي قد تؤثر على مناعة المرأة وصحتها العامة. من بين المشاكل الشائعة التي قد تواجهها الحامل في الثلث الثاني من الحمل، خاصة في الشهر السادس، هو السعال أو الكحة، والذي قد يسبب إزعاج وقلق، خاصة إذا استمر لفترة طويلة أو كان مصحوب بأعراض أخرى. وبما أن استخدام الأدوية خلال الحمل يجب أن يتم بحذر شديد لتجنب أي تأثير على الجنين، فإن التعامل مع السعال أو الكحة أثناء الحمل يتطلب فهما دقيقا لأسبابه وكيفية علاجه بطرق آمنة، سواء بالأدوية المسموح بها أو بالعلاجات الطبيعية المنزلية. في هذا الفيديو بإذن الله سنناقش كل ما يتعلق بالكحة عند الحامل في الشهر السادس، الأسباب الشائعة، أنواع السعال أو الكحة وتأثيره على الجنين، وطرق العلاج، ومتى يجب مراجعة الطبيبة، وأهم النصائح للوقاية والتخفيف من الأعراض. أولا، هل السعال في الشهر السادس من الحمل أمر طبيعي؟ نعم، الإصابة بالسعال خلال الحمل أمر شائع، وهو لا يرتبط غالبا بالحمل نفسه، بل يعود إلى أسباب خارجية مثل العدوى الفيروسية أو ضعف المناعة. إلا أن الحامل قد تشعر بأعراض السعال بشكل أكثر حدة مقارنة بغير الحوامل، وذلك بسبب زيادة حساسية الأغشية المخاطية في الجهاز التنفسي، وضغط الرحم على الحجاب الحاجز مما يسبب صعوبة التنفس، وضعف المناعة الطبيعية لدى الحامل مما يزيد احتمال الإصابة بالعدوى. ورغم أن الكحة لا تشكل غالبا خطرا على الجنين، إلا أن استمرار الكحة أو أن ترافقها أعراض أخرى مثل الحمى أو ضيق التنفس أو ألم الصدر قد يتطلب تدخلا طبيا. ثانيا، أسباب الكحة عند الحامل في الشهر السادس. 1. نزلات البرد والإنفلونزا الأكثر شيوعا، وتكون مصحوبة برشح وعطس والتهاب حلق، والفيروسات تنتشر بسهولة خاصة مع تغير الفصول. 2. الحساسية. الحمل قد يزيد من حساسية المرأة لبعض المواد مثل الغبار وحبوب اللقاح والعطور أو وبر الحيوانات. 3. الربو أو مشاكل تنفسية مزمنة. إذا كانت الحامل تعاني مسبقا من الربو، فقد يزداد الأمر سوءا خلال الحمل إذا لم يتم ضبطه جيدا. 4. ارتجاع المريء، الحموضة، وهو شائع جدا في الحمل بسبب ضغط الرحم على المعدة، ويسبب أحيانا كحة جافة خاصة في الليل. 5. عدوى الجهاز التنفسي السفلي مثل التهاب القصبات أو الالتهاب الرئوي، وتستدعي هذه الحالة عناية طبية عاجلة. 6. جفاف الحلق، قلة شرب الماء أو استنشاق الهواء الجاف أو التحدث لفترات طويلة قد يسببان سعالا أو كحة جافة مزعجة. ثالثا، أنواع الكحة عند الحامل. الكحة الجافة تكون دون بلغم، وغالبا ما يكون نتيجة حساسية أو ارتجاع حمضي. أما السعال الرطب أو الكحة الرطبة مصحوبة ببلغم، وغالبا ما تشير إلى عدوى فيروسية أو بكتيرية. ثالثا، الكحة الليلية، وقد تكون نتيجة للحموضة أو الحساسية. رابعا، الكحة المستمرة، وتستمر أكثر من أسبوعين، ويجب استشارة الطبيبة لمعرفة السبب. رابعا، هل الكحة تؤثر على الجنين في الشهر السادس؟ في العادة لا تؤثر الكحة البسيطة أو المتوسطة على الجنين، لكن في بعض الحالات قد تسبب القلق، وذلك في الحالات التالية: الكحة الشديدة والمستمرة قد تؤدي إلى شد في عضلات البطن
مما يسبب انقباضات خفيفة. الإجهاد العام والضعف الناتج عن الكحة قد يؤثر على صحة الحامل وبالتالي على الجنين. ارتفاع درجة الحرارة المصاحبة للكحة قد تكون ضارة إذا لم يتم خفضها. في العدوى الشديدة قد ينصح باستخدام مضادات حيوية آمنة للحفاظ على صحة الأم والجنين. خامسا، علاج الكحة عند الحامل في الشهر السادس. ألف، العلاج بالأدوية، ولكن بالطبع لا يجب أخذ أي أدوية بدون استشارة الطبيبة. بعض الأدوية تكون آمنة نسبيا للاستخدام في الحمل، خاصة بعد الثلث الأول، ومنها الباراسيتامول، يستخدم لتخفيف الحمى والاحتقان، وهو آمن عند الاستخدام الصحيح وبالجرعات المناسبة وبعد استشارة الطبيبة. شراب الكحة الطبيعي أو دواء الكحة الطبيعي الخالي من الكحول، مثل الذي يحتوي على العسل. مضادات الحموضة الآمنة للحامل في حال كان السبب ارتجاعًا، ومضادات الهستامين الخفيفة لعلاج الحساسية، وفي بعض الحالات قد تصف الطبيبة مضادًا حيويًا آمنًا مثل الأموكسيسيلين إذا ثبت وجود عدوى بكتيرية. يجب تجنب الأدوية التالية دون وصفة الطبيبة: الأدوية التي تحتوي على الكودايين، مضادات الكحة القوية، مضادات الاحتقان المحتوية على السودو إيفيدرين. ب. العلاجات الطبيعية والمنزلية الآمنة. 1. العسل مع الليمون. ملعقة من العسل مع ماء دافئ وقطرات ليمون تساعد إن شاء الله في تهدئة الحلق. 2. استنشاق البخار يساعد في ترطيب الجهاز التنفسي وتخفيف الاحتقان. 3. الغرغرة بالماء والملح لتخفيف التهاب الحلق. 4. الإكثار من شرب السوائل الدافئة مثل اليانسون أو الشوربة أو الزنجبيل. 5. النوم بوضعية شبه جالسة لتقليل السعال الليلي أو الكحة الليلية الناتجة عن الحموضة. 6. ترطيب الجو في الغرفة باستخدام جهاز البخار أو وضع إناء ماء قرب المدفأة. 6. متى يجب زيارة الطبيبة؟ يفضل التوجه للطبيبة في الحالات التالية: استمرار السعال أو الكحة لأكثر من 10 أيام، وجود بلغم أخضر أو أصفر، ضيق في التنفس أو ألم في الصدر، ارتفاع الحرارة لأكثر من 38 درجة مئوية، ظهور دم في البلغم، أو تسارع نبض القلب أو الشعور بالإرهاق الشديد، أو انخفاض حركة الجنين إن كانت ملحوظة. 7. نصائح للوقاية وتقوية المناعة خلال الحمل. 1. التغذية الجيدة، تناول الفواكه والخضروات الغنية بفيتامين سي كالبرتقال، الفلفل، الكيوي. 2. شرب كميات كافية من الماء يوميا. 3. تجنب أماكن الازدحام خاصة في موسم العدوى. 4. التهوية الجيدة للمنزل والحرص على نظافة الأسطح. 5. الراحة الكافية والنوم الجيد لتقوية جهاز المناعة. 6. تجنب الروائح المهيجة مثل الدخان والعطور القوية. 8. هل يمكن الوقاية من العدوى الفيروسية خلال الحمل؟ رغم أن العدوى الفيروسية شائعة، يمكن التقليل من خطرها عبر غسل اليدين بانتظام، وتجنب ملامسة الوجه واليدين دون غسلهما، واستخدام المناديل عند السعال أو العطس، وتجنب المخالطة المباشرة مع أشخاص مرضى. وفي ختام الفيديو، السعال عند الحامل أو الكحة عند الحامل في الشهر السادس قد تكون ناتجة عن أسباب بسيطة مثل البرد أو الحموضة، أو نتيجة حالات مرضية تستدعي التدخل الطبي. وعلى الرغم من أن معظم حالات الكحة لا تشكل خطرا على الجنين، إلا أن استشارة الطبيبة دائما هي الخطوة الأكثر أمانا، خصوصا في حال استمرار الأعراض أو ظهور علامات غير معتادة. إن التوازن بين العلاج الفعال الآمن خلال الحمل هو الأساس في هذه المرحلة، والاعتماد
على العلاجات الطبيعية الموثوقة وتجنب الأدوية غير المصرح بها يعد أمرا بالغ الأهمية للحفاظ على سلامة الأم والجنين معا بإذن الله. في نهاية الفيديو ننوه أن المعلومات المذكورة في هذا الفيديو لا تغني أبدا عن زيارة الطبيبة. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعمونا بلايك وكومنت، وتشاركوا الفيديو مع أصدقائكم، وتشتركوا معنا في القناة، وتنتظروا مننا كل جديد في قناتكم قناة الصحة والمطبخ.